المولد والهيصة والزيطة هو اللي بيحصل في بطولة الدوري المصري الممتع. اللي بص، مهما حصل ومهما الناس قللت من بطولة الدوري المصري هتظل واحدة من البطولات الأكثر إثارة وتشوقا ومتعة في المنطقة الأفريقية والعربية. الزمالك وبيراميدز والأهلي بيعملوا كل حاجة عكس بعض. بيراميدز ماشي في الموسم في النتائج زي القطر، مفيش حاجة بتقف قدامه، ثم يتعادل أمام الجونة بعد ما كان متأخر بهدف، ثم يخسر النهاردة أمام سموحة بهدفين مقابل هدف قاتل لحسام أشرف نجم الزمالك وناشئ الزمالك السابق، علشان لا يسيب مكانه. لا يا ريتها والله، يا والله انا الاهلي. يعني تخيل ان النادي الاهلي لو كان كسب امبارح كان هيتصدر بطوله الدوري مؤقتا. انت متخيل ان النادي الاهلي اتعادل مع البنك الاهلي، والبنك الاهلي تحس ان هو عمل فيها جنتلمان وعمل فيها عنتر بن شداد، ولكن كله من اجل الشقيان الغلبان، كله من اجل الناس واللعيبه اللي بتحاول تعمل اكتر حاجه عندها وهي ما عندهاش اي حاجه. نادي الزمالك وجمهور نادي الزمالك اللي لازم كل الناس تعمل لهم تعظيم سلام، ان هم ما عندهمش اي امكانيات وما عندهمش اي حلويات. ده للاسف هم اللي بيصنعوا الحلويات في ارضيه الملعب. النهارده تعالى شوف بيلعبوا تقريبا بحوالي تلت او نص الفريق بلاعيبه شباب، ولكن عندهم اخطاء دفاعيه ولكن احرزوا النهارده 5 اهداف. عدي الدباغ وناصر منسي واحمد شريف بيقدم كرة حلوه الولد عنده، ولكن الظروف وتشاء ان الزمالك يكسب 5 وان بزيرة يتصاب في الاحماء وينزل مكانه ناصر منسي، والزمالك يلعب ويكسب نادي كهرباء الاسماعيليه بال5. فنادي الزمالك لازم كل الناس بجد تحيي نادي الزمالك وتحيي لعيبه نادي الزمالك على الاداء وعلى الروقان وعلى العظمه اللي هم عملوها في ارضيه الملعب، لان نادي الزمالك حرفيا انا بشوفه السنه دي منافسه. يعني بحس ان واحد داخل خناقه برجل واحده وداخل مع شويه تيران. فنادي الزمالك اللي بيعمله ده حرفيا حاجه فوق الخيال، حاجه فوق الوصف، حاجه ما يدلش ابدا غير ان نادي الزمالك فريق كبير جدا وواحد من اكبر الفرق في افريقيا وواحد كمان من اعظم الانديه الافريقيه. كمان نادي الزمالك عنده مشاكل لا يتحملها بشر مهما كان. نادي الزمالك اللي الواحد زعلان عليه برغم ان الواحد اهلاوي، بس فعلا لو انت بتحب كرة القدم وممتع بكرة القدم لازم تشجع نادي الزمالك، مش تشجعه كانتماء وحب، لا، بس لما تشوفه بيعمل حاجات ايجابية وحاجات حلوة من الانصاف ومن الحق ان انت تقول كلمة حق ان نادي الزمالك بيعمل كرة حلوة، وبرغم الغيابات وبرغم ان هم ما عندهمش اساسا سكواد يخليهم ان هم يروحوا مركز تاني، ولكن نادي الزمالك بيلعب باسمه، بيلعب بتاريخه، بيلعب بكل الحاجات اللي هو ممكن تخليه في افضل مكان. الزمالك النهارده بيوصل لوصيف بطولة الدوري، سابق بيراميدز وسابق النادي الاهلي اللي جايب لعيبه حقيقه صرف عليها ملايين الدولارات. فتحيه وشكر وتقدير لنجوم نادي الزمالك ولاعيبه نادي الزمالك وجمهور نادي الزمالك، وتحيه خاصه بروز كده الاستاذ والكابتن والعميد وسياده اللواء معتمد جمال عامل روح حلوه جدا مع نادي الزمالك، عامل روح جميله جدا مع نادي الزمالك، قادر يلامم اللعيبه، قادر يخليهم قريبين من بعض، عامل احتواء للعيبه نفسي ومعنوي وكل حاجه، حاول نقرب اللعيبه كانهم ترس واحد، تيم واحد، روح واحده في ارضيه الملعب. شكرا معتمد جمال انك
ابن من ابناء نادي الزمالك المخلصين، وقدرت ان انت تعمل ده، وتقدر تعمل كمان السويتش اللي حصل في نادي الزمالك. كمان نادي الزمالك محتاج يفوق، نادي الزمالك محتاج لعيبه، نادي الزمالك محتاج يكون افضل من كده، لان كهرباء الاسماعيليه مش هقول لك ان هو فريق ضعيف، ولكن نادي كهرباء الاسماعيليه مش من الفرق ان انت تقول ده انا كسبت 5 فانا كده عملت كل حاجه في الكوره. لا، اوعى تتغر ابدا، لان الكوره ما فيهاش كبير، ونادي الزمالك كلنا عارفين المشاكل والازمات اللي عنده واللاعيبه اللي عنده. فده كله اساسا اكبر دليل انه في الدنيا كلها ان نادي الزمالك لازم يتشاف له حل، ونادي الزمالك لازم الامور كلها تتظبط حواليه علشان خاطر يقدر يلعب في منافسه وفي اجواء كويسه علشان يقدر ينافس بطوله الدوري. الزمالك سبحان الله بحس ان هي حاجه الهيه. بيراميدز اللي كل الناس اللي كان بيتعادل مع مباراه بصعوبه بقى بيتعادل وبيخسر، نفس السيناريو السيزون اللي فات، فقبل نهايه الدوري بيخسر لقاءين او 3 ورا بعض، بيفقد بطوله الدوري المصري علشان ياخدها النادي الاهلي. الاهلي اللي داخل على البنك الاهلي وهو عنده طموح وعنده روح وعنده عزيمه انه لو كسب هيتصدر حتى لو مؤقتا او مع نادي سيراميكا، ولكن كله بيشتغل وكله بيتعب وكله عنده تعب وجهد وروح علشان خاطر الشقيان الغلبان اللي ربنا مش ناسيه ولا نسيب في شغل ولا نسيب في اي حاجه، ولا حتى ناسي نادي الزمالك الشقيان الغلبان. الشقيان الغلبان نادي الزمالك انه برغم كل الظروف اللي عليك اللي ممكن تصعب عليك، ولكن بيلعب بروح، بيلعب بعزيمه، بيلعب برجوله، بيلعب بكل حاجه، ان هو بيلعب باسم نادي الزمالك، بيلعب لحد اخر نقطه عرق في ارضيه الملعب. يعني النهارده احمد شريف، ناصر منسي، حديد دباغ، عبد الله السعيد بعد ما نزل، دونجا بعد ما مشي، كل الناس اللي كانت بتلعب وناصر ماهر قبل ما يمشي، الناس دي بتلعب في اجواء انت نازل حرب لوحدك. انت عندك شويه لعيبه ناشئين داخلين في اجواء مرعبه واجواء غير برضه جديده عليهم، فلازم تكون نادي الزمالك، لازم تحيي نادي الزمالك، ولازم احيي نادي الزمالك وجمهور نادي الزمالك. وانا بحيي نادي الزمالك كاسم نادي الزمالك، ما بحييش ابدا مجلس اداره نادي الزمالك لان انا مختلف معاهم، علشان خاطر كل حاجه هم بيعملوها بتوقع نادي الزمالك، بتمشي ابرز نجم عندهم ناصر ماهر، وبتمشي مؤخرا نبيل عماد دونجا. فانت عايز ايه من نادي الزمالك؟ انا بس يعني الناس دي بتشتغل ازاي؟ طب هل ناصر ماهر هيتباع مثلا ب 500 مليون عشان تفك كده؟ هل نبيل عماد دونجا هيجيب لك الفلوس مثلا هيجيب لك 100 مليون يا سيدي؟ ما فيش الكلام ده، مش هيحصل. فانت نادي الزمالك محتاج يشتغل اكتر في المنطقه التسويقيه والاعلانيه علشان خاطر نادي الزمالك يستحق كل كتير من جمهوره من كمان من بطوله الدوري المصري، لان نادي الزمالك لما بيلعب اي بطوله بيبقى منافس وبشده وبقوه. برغم السنه دي انا واحد متعاطف جدا مع الزمالك، ولكن انا انتمائي اهلاوي، ولكن كلمه الحق تقول لنادي الزمالك السنه دي انت لازم تقعد كده وتحط رجل على رجل علشان خاطر تشوف نادي الزمالك هيعمل ايه بالسكواد واللعيبه وكل الظروف المحيطه بنادي الزمالك، علشان فعلا ده حاجات لازم تدرس ولازم تتعرف، ولازم ان نادي الزمالك فعلا مش واقف على اي لاعب مهما كانت الظروف، بيلعب باسم نادي الزمالك. اتمنى ان المباراه دي اللعيبه ما تاخدش ولا تتغر في نفسها ولا اي حاجه. انت بتلعب قدام فريق ضعيف وانت خليك فاكرها وشايفها بالعين دي علشان خاطر ما تتغرش. انت لعبت واديت وربنا كافئك النهارده، كان في اخطاء دفاعيه من الطرفين، ولكن اسم نادي الزمالك هو اللي خلاه كسب 5. فانا دايما لازم لما اجي اتكلم من معيار واحد. انا الزمالك كسب النهارده وشفت ان هو في
بيلعب بالازمات والمشاكل اللي عنده، فكتر خيره. فالماتش اللي جاي او اللي بعد الجاي او اي ماتش انا هتكلم عنه، وهتلاقيني بنتقد نادي الزمالك ولاعيبه نادي الزمالك وجمهور نادي الزمالك. فما تزعلوش مني، علشان انا بقول اللي انا شايفه واللي يرضي ضميري اول حاجه. وثانيا اشتغلوا كويس، اتعبوا، هتلاقي كل الناس بتحييكم، وهتلاقوا كل الناس بتديكوا حقكم. شكرا نادي الزمالك وجمهور نادي الزمالك، وشكرا على الاداء الجميل النهارده. سلام عليكم.